أنا لا أزال مريضة من cold، لكن عندي نصايح للبنات في ال dating. إذا شفتي صورة رجل في ال online dating أو في ال social media ويبي يتعرف، شفتي الصورة إذا كانت مو حلو حطي عليه X، لأن تأكدي إن الرجل يضع أفضل صورة عنده في ال social media أو ال online dating، إضافة إلى أن عينك كامرأة تجمل الحقيقة، يعني هو يكون بشع، أبشع مما هو في الصورة اللي أنت تشوفينها بعينك. إذا شفتيه أقل من المتوسط هم حطي عليه X، لأن معناته أنه هو بشع. إذا شفتيه متوسط هم حطي عليه X. أنا أقول لك الصج يعني، لأنه راح يكون مو هذاك الزود اللي أنت راح ترغبين فيه. إذا شفتي جيد، نص نص، مو أكيد تعرفين عليه، لأنه ممكن يكون هو أقل من جيد، في الحقيقة هو أقل من جيد. لكن إذا شفتي wow بالصورة، هذا ممكن تعطينا فرصة، لأنه راح يكون معناته جيد. تذكري أن الصورة اللي حاطها هي أحلى صورة عنده، لا تنخدعون.